مرحبا دولة الرئيس. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا، أهلا وسهلا بالحكيم، أهلا وسهلا. جايب معك مكنة الضغط يا حكيم؟ لا لا يا دولة الرئيس، ما بحياتي استعملتها لآلة الضغط. بعدين لك شو قصتك هيك مخبى؟ ولك قوم قوم يا دولة الرئيس. ليش ما عرفت؟ ليش ما عرفت يا حكيم يا حبيب القلب انه انا معرض للاغتيال؟ بلا عرفت، بلا عرفت يا دولة الرئيس. بما انه انا بحبك كتير كتير كتير، جبت لك اكتر هدية غالية على قلبي يا دولة الرئيس. يلا قوم قوم افتحها. مش قادر يا حكيم، عمالين ارجف من الخوف. طالما نحن موجودين ما في خوف عشي. يلا قوم افتحها. هيك هيدا البادي جارد تبعي. هلا صار فينا نقول انكتب لك عمر جديد. شكرا يا حكيم، طول عمرك يا حكيم. Happy birthday to you, happy birthday لك شو والله to you, happy birthday to. فعلا كتب لي عمر جديد.